سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت الحليم الكريم. لا إله إلا أنت رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك بأسماء هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم نغفر قلوبنا بالقرآن. اللهم ارفعنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم اكرمنا بالقرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم عافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ربنا من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد بنا.